السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة لمسات جميلة. اليوم إن شاء الله مع فيديو جديد غنشارك معكم طريقتي في تحضير لي مادلين كيجو خفاف وزوينين للكوتي المدرسة للوليدات أو الفطور، علاش لا. كيجو محمرين وكيجو خفاف. بقاو معايا إن شاء الله بمقادير وطريقة التحضير إن شاء الله. غادي نحتاج 2 حبات ديال البيض يكونوا بحرارة المطبخ. غنحتاج نص كاس ديال العنبة ديال السكر سنيدة، ونص كاس ديال العنبة كذلك ديال الزيت النباتية، ساشي وحده ديال الفاني، وجوج خمارات حمرين، وواحد اليوغورت ديال الكراميل فلون كراميل. كناخد السكر سنيدة مع البيض كنضربهم بالضراب مزيان الكهربائي، وهنا ضروري من الضراب الكهربائي اللي يطلع لينا البيض مزيان وكيجونا لي مادلين خفاف. الا ضربناهم غير بيدينا راه ما كيجوش خفاف بحال اللي كنشريو. صراحه ضروري من الضراب الكهربائي هنا في لي مادلين. كناخذ واحد الرشه ديال الملح، البيض وسنيده كنضربهم مزيان مع الفاني حتى كيطلعوا مزيان. من بعد غادي نزيد عليهم الزيت، وغادي نزيد عليهم واحد الملعقه كبيره ديال الخل اللي كتخففهم حتى هي وكتلعب واحد الدور كبير في لي مادلين كيجو خفاف وكيجو رطبين. من بعد كنزيد دانون ديال فلون كراميل كنضرب مزيان، وكنزيد الدقيق هنا على حسب الخليط، ما يكونوش خفاف بزاف وما يكونوش ثقال باش ما يهبطوش لينا، ومع 2 ساشيات ديال الخميره ديال الحلويات. ومن بعد ما ملي كنخلطوا مزيان الخليط ديالنا كما غتشوفوا معايا غادي ندخلوا للثلاجه واحد نص ساعه. المكانه ضروري من الثلاجه كيبقاو كيرتاحوا في الثلاجه في واحد البلاصه تكون بارده واحد نص ساعه او ساعه الا ربع. عاد كنبداو نخويوهم في القبيطات وكندخلوهم للفران.
من بعد ما كنخرجهم من الثلاجه كنعمر القويعطات ديالي النص فقط ديال القويعطات باش كنخليو ليهم ليسباس فين كيتنفخوا. كندخلوهم للفران كيكون سخون وعلى عافيه مهيله، كنخلوهم كيطيبوا باش كيجونا محمرين. ملي كيخرجوا كنخليهم كيبردوا وكنقدموهم بهذا الشكل كما كتشوفوا معايا، كيجوا محمرين وزوينين وخفاف. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم، ما تنساوش تجربوهم لوليداتكم وحتى لراسكم علاش لا. لاول مره يشاهد القناه ما تنساش تابونا باش يوصلك ان شاء الله كل جديد، وما تنساونيش بالتعليق ديالكم المحفزه كيف العاده، والبارطاج مع الاصدقاء والاحباب. الى الملتقى مع فيديوهات قادمه ان شاء الله.